أيوه أيوه، هذا أنا في الطريق جاية لعندش. بتشوفي كيف كانت الحفلة تجنن، تصورت أنا والبنات صور فظيعات. حاضر من عيوني، لا تقلقي. التليفون التليفون التليفون، يا سارق يا سارق. اصحى اصحى، قوم اصحى يا حزام واسمع الكلام. كفاية نوم حرام، لا شغل ولا دوام، تيك توك وانستجرام، تاكل وتشرب وتنام. حزام حزام، هيا قوم شرق. أبي بيقول لك تقوم تداعي خليل يصلح لنا الطاقة الشمسية الجديدة، يلا قوم. يهي عاد تغطى على وشه. حزام. عادو ما قامش. ما رضاش يقوم يمه. أيوه أيوه حزام، عتقوم ولا ماشي؟ حزام حزام، أيوه طول الليل فسبكة وتكتكة وفي الصبح راقد، ولا حد يستنفع بك بحاجة. يما الله يحفظش خلوني أرقد، أنا سهران طول الليل. ما قد قامش، ما قد قامش حق والدي. ما رضاش يقوم يابا، ما رضاش. قوم يا حزام أبوك قد جاء. يما الله يحفظكم خلوني أرقد، أنا سهران لا فجر. الله على ولدي مؤمن مصلي ويقيم الليل ويدرس، أنا فدال المؤمن حقي. الله يحفظك يا أبا. بس أنا عارف كيف أقيمه وأصحيه. سبكم يا أبا أنا مرتاح صح؟ أنا فدالك خليني أرقد. ولا عترضى تقوم. أنا عارف عارف، هو هذا اللي خلاك نايم. حرام لا أكسر أبوك. أنا فدالك يا أبا، إلا تليفوني. أنا أسير أسحب لك خليل سحب للبيت، يركب الطاقة الشمسية ويصبن لك اللدة. شوف أنا اشتي أقول لك حاجة، أنا هادئ، لا تنرفزني. أهلا يا أختي، تفضلي. بشري، إيش قالت؟ ولا قالت شيء. يعني ما وافقتش؟ يعني. نورية لا تحرقيش أعصابي، إيش قالت؟ الصدق. ها؟ هي ولا ادت كلمة، جلست ساكتة. يعني ما وافقتش، قوليها وخلاص. إنها يا خبال ما سمعتش بالمثل اللي بيقول السكوت علامة الرضا؟ حتى أمها موافقة. قولي والله. والله. من صدق؟ أنا فدالش يا أحلى أخت في العالم. إيش تشتي مفعل؟ إيش أدي؟ إيش في نفسش؟ بنفسي أزفك وأفرح فيك. يوه، وأخيرا عتبصر أخي حريو في الكوشة، جنة ملان الدنيا. يا خليل. يا رب. خليل. خليل. أهلا. هيا قم. أي. قم اخطى معي أنا فدالك، هيا. أين؟ ليش مستعجل هكذا؟ نسير نركب الطاقة الشمسية، تليفوني طافي والخوازن حقي الثلاثة طافيات، ومعي تحدي تيك توك ولازم أفوز بالتحدي هذا، التحدي هذا مهم. إذا ما صار صار صار، الحين أنت بتفعل لايك ولا بتكلمني؟ بين أجابرك. إيش الموضوع؟ نركب الطاقة الشمسية حق بيتنا. خلاص انتهى الموضوع، أنا الآن أدي الشنطة وألحقك. الجمال التركي نفسي عليها اليوم مساهمة وارفع يميني واشكي على الذي. 6 حبات تونة يا أم جميلة، سريع. طيب حاضر. سريع. ما هو؟ و6 حبات قشطة بالعسل، سريع. قشطة مع العسل. أيوه. ما تشتي غير القشطة؟ خير القشطة. ادي لي بسكوت، ادي لي حليب وعصير وبيبسي بسرعة. كم تشتي بسكوت؟ إيه، هاتي يلا ست، يلا ست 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 ست. ما عاد تشتي؟ ادي لي شقارة، ادي لي عرس الشقارة. ما من شقارة. أي شقارة، ادي أي شقارة، وادي لي شوكولاتة وادي بيبسي وهذا. تمام، ها، وهذه عروس الشقارة. وقبل ما تقرطسين هاتي لي كيس. ها، حسابك 25,000. كم؟ 25,000. الحساب يوم الحساب يا أم جميلة. يوم ايش؟ يوم 15/5 جمادى أول. يوم الحساب يا أم جميلة. أيا حساب؟ أنا بين أقول تحاسبني، جي لا هانا حاسبني. اديهن، شل حاجتك والباقي شاسجلهن. يا أم جميلة، لعن الشيطان، لا تخلينيش أفعل نثرة هانا. ما عتفعل؟ من بتهدد؟ من بتفجع؟ مالك أنت؟ خرف، ادي حقنا بين أقول. بين أقول. ادي حقنا. ها؟ فكر. ما عاد مالك؟ عتحاسبني. حاسبش وماشي. ما رضيش يحاسبني. أي حد عتحاسب؟ قلت لأمش سجلها في الحساب. من الحساب هذا اللي جالس تضحك علينا فيه؟ قد لك سنة. اتقي الله، الدكان كله في بطنك. متى عتدفع؟ جميلة، لعن الشيطان. قلنا ادفع واشتري بزلطك يا غريب. جيزك من جيز خلق الله، ولا فلت الحاجات ورح لك من هنا. هيا. ولا فلت ايش؟ اقسم بالله ما تبز أي حاجة من حقنا بدون ما تدفع. ادي حقي، ادي حقي أو ادفع زلطي. ادي حقي. كسروا يدك يا فكي! اخطى يا خليل اخطى. مالك معاجل بيا كذا؟ ما هو؟ ركب الطاقة الشمسية بالليل. ها؟ هذا صوت أم جميلة وجميلة، ليش بيصيحوا هكذا؟ خليل الله يفتالك، العلم هو شيء جنان الليل. بتمد يدك على النسوان. تمد يدك على النسوان، والله لا أكسر رموس. اضرب اضرب اضربها اضرب. غدرتني يا خليل الكلب يا حيوان. والله ما حيوان غيرك، تبلطج على النسوان، والله لا أكسر ناموسك. لا تفكرش، لا تفكرش إني شمضيها لك. لا راحت لك يا خليل، أنا أمك يا خليل. ارمي، ارمي لانت رجال، ارمي. والله ما أنا خايف لا منك ولا أنا خايف من أي واحد منك. وقت ما تفكر إن تشتي تفعل فيني شيء عتلقاني مستعد وجاهز لك. من عيني يا خليل، من عيني يا خليل، من عيني يا خليل. لا، خلاص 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 يا جماعة. لا، خلاص يا خليل، يا خليل، خلاص خلاص. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا غريب. الحمد لله إنك جيت في الوقت المناسب. يعلم الله ما كان عيفعل بنا. ايش عيفعل؟ هو سارق، في النهاية هو سارق، وسارق ذليل وجبان، ما عيفعلش حاجة. ذياب، ذياب، ذياب. ماشي. بيقولوا أخي خليل بيتضارب مع غريب. ماشي لأمي. يا رجال عيب عليك، على الأقل اعمل موقف واحد على ما يجي. لا، ده أخوك كمان مجنون يروح يتضارب لي مع غريب. أنت تشتي تضحي بي عشان أخوك. استحي على نفسك، المفروض إن أنت أول واحد واقف جنبه، لو واحد ثاني والله ما يقبلك في بيت. مالها يا نورية الأسطوانة دي؟ والله إني اشترخت، كل ما ساعة جالس في بيته وجالس في بيته، البيت هذا زي ما هو حقه هو حقي، ولا نسيت إنه ورث أبوك اللي هو عمي؟ ألف مرة بين أقول لك ما بش معي ميراث في هذا البيت، كله حق أخي خليل وبس ساهل نفسك. نورية، طيري من جنبي ولا والله بعطيك سوبلكس اطير بك الآن من جنبي، طيري. بس قسيلك. ابو شكلك. الدفتر كله ملان ديون. هذه من حق السنة اللي سارت، وهذه من حق هذه السنة، وهذه من حق الأشهر. يعني الدفتر كله ملان ديون. أي حين عيسدد؟ لا لا، يبز حقنا قدام الناس ويمد يده علي أنا وأمي. احنا كنا بنسلفه لأنه إنسان وقح وقليل حيا وانت داري. بعد المثل بيقول: راضوا السفهاء بنص أموالكم. لا يا عم، أنا مش معش في هذا المثل. الذي فعل المثل هذا غلطان أكبر غلطة، لأنهم السفهاء ضروري نوقف يعني أمامهم ونوقفهم عند حدهم، لأنهم فاهمين المسألة بشكل ثاني، فاهمين إنهم الذي بيأخذوه من الناس إنه حق مكتسب. كيف نوقف أمامه؟ كيف؟ اسكه حاكيني، كيف نوقف أمامه؟ الرجال معه عصابة، احنا داري يا ابني، احنا مكالف، ما بش معنا حد. الله المستعان، كيف ما نوقف معاكم في هذا المواقف؟ الصدق أنت ما قصرتش معانا، فعلت الواجب وزيادة، كفيت ووفيت، وجميلك عنشيله فوق رؤوسنا للأبد. الله المستعان. تصدقي يا خالة إني كنت شكفز له رقبة غريب هذا وشمسح بأبوها الأرض، بس خليل قدم الأول ومن طرف كفى، وأكيد جميلة لاحظت هذا الشيء. ايوه ايوه لاحظت، وما نبعس عم بدمني الزقزقي. دمي؟ لا يا سبع الليل. سبع. خلاص يا جميلة، أنت اجمعي ديون غريب وأنا أسير أركب لهم الطاقة الشمسية، ولو ما رجع عاد أقول لش إيش نفعل به. تمام. هيا هيا يمه، هيا هيا نسير بعد عملنا. حسبي الله فيك ونعم الوكيل يعني. اليد الذي تمتد على عمنا لازم نقطع أبوها من العرق. فعلها فيني خليل الكلب، فعلها فيني، لكن الأيام بيننا، والله ما أعديها له والأيام بيننا. اسمح لي بس يا عم، إذا ما سرت نعثت دكان جميلة ما أكون صفوان. وعندع لك لخليل ضربة كلب لو ما يدرون الله حق، كيف لو ما يكونوا يتطاولوا على سيادهم. لا يا صفوان، ما نشتيش نستعجل، لو استعجلنا عنفتضح. أنا متأكد إنهم الآن متجهزين ومنتبهين لنا. كيف تشتي نعديها لخليل وجميلة الليلة هذه؟ يتبرطعوا في القرية على ما يشتوا. من أي حين غريب بيفلت حقه؟ من أي حين غريب بيفلت حقه؟ المثل قال: المستقضي بعد سنة مستعجل. أقسم بالله ما أمضيها لهم، ولو مضيتها فين الجزمة حقك. لكن خلينا نطمنهم، بعدين نضرب ضربتنا وندفعهم الثمن غالي يا صفوان. لكن قبل هذا كله أنا عاد في راسي حاجة لازم أفعلها. إيش هي؟ أين تلفوني؟ هذا تلفون. يا هلا ومرحبا. ذياب، وين أنت يا ذياب؟ لا الله المستعان يا غريب، بس قدك داري الدنيا ما خلت لحد حاله. حالها والمشاكل. حتى يا ذياب لو أنت مشغول ولا معك عمل، يعني المفروض أن تمر لعندنا نبسرك. أنا؟ أيوه أنت. أنا محتاجك تجي لعندي، أشتي أكلمك في موضوع ضروري جدا. طيب خلاص ولا يهمك، بعدي عليك، حاضر. على العموم إذا جيت وإذا فضيت يوم من الأيام وجيت لعندي، جي لكن انتبه، حسك عينك أحد يدري أنك جيت لهانا، تمام؟ تمام أبشر، قدك داري بي يا غريب إن أنا أحرص دائما وأبدا. خلاص ما عليك. يلا. الله لا بارك بك يا خليل، الله يستر. يا رب يا رب يا رب يا رب. ايوه ايوه، احنا جايين ساعة واحنا عندكم. الله حلها يا الله. مالكم مستعجلين؟ ايش في؟ اوه يا بنتي، ما انا داري من بيجي المشاكل لفوق راسي. ايش به؟ تصايحتوا انتوا وهذا شو اسمه غريب. ما نفعل؟ ما نفعل؟ يشتي يشل الدكان هكذا كذا بدون ما يدفع اي شيء. ما بلا يا بنتي، ما بلا يا بنتي، اهدئي، لا تدخلي في مشاكل مع الآدمي هذا النكرة. يكفيني مشاكل، يكفيني مشاكل شمسة. ليش، ما قد فعل شمسة هذه المرة؟ قولي يا بنتي، ما هي المشاكل اللي ما قد فعلها شمسة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، ما قد فعل يا صفية؟ يا أختي يا أختي، أنا قدنا ضابحة والله العظيم، كل شوية ويوقع حاجة. هذه المرة اتصلوا لنا من القسم قالوا قد قبضوا عليه هاناك. نعم، الله يخارجه، الله يخارجه. كيف قد بنفتجع. للمه ما قد فعل؟ الله أعلم ما قد فعل، عنسير هاناك وندرى. ما نفعل معاكم؟ ما تحتاجوا؟ ما ندي؟ ولا نحتاج إلا سلامتكم. طيب ايش فعل؟ ايش فعل بالسجن؟ يعلم الله ما فعل، عاد احنا عنسير لهاناك وندرى يا بنتي. الله يخارجه، الله يخارجه. لا تفتجعش، لا تفتجعش يا أختي، لا تفتجعش، لا تفتجعش، إن شاء الله ما يكون إلا كل خير. ابسرتي عبد القدوس؟ يشتي يبزنا للمدينة. ايوه، ابسرته مع شهاب بن العاقل، عتلاقوه عند العاقل. يمكن عند بيت العاقل. ايوه. يلا يا صفية، يلا شرق شرق علينا. شرق شرق. الله يخارجه، الله يخارجه. يعينكم ويخارج شمسة. لا حول ولا قوة إلا بالله، هذا شمسة حق مشاكل. ما هو هذا. ولا عيبطل. يا رجال خليها على الله، وربك عيدي فرج ومخرج. ونعم بالله، بس يا أخي ما أناش داري ليش حظي معاكس معي من زمان. ليش، ما به؟ بعد ما تزوج أبي وأمي بعد طول انتظار 8 سنوات أو 7 سنوات ما جالهمش ولا مولود. فجيت أنا على وجه الدنيا هذه وفرحوا بي فرح الدنيا والآخرة. بس الفرحة هذه ما اكتملتش. ليش؟ ما وقع؟ جت الدكتورة لعند أبي بتقول له زوجتك حصل عندها اضطرابات ولازم نستأصل لها الرحم. لا إله إلا الله. يعني من الآخر أنا الأول والأخير لأبي وأمي. يعني أنت الآن وحيد أبوك وأمك؟ أيوه. يا بختك يا رجال، أمورك سابرة ومدلع آخر دلع. ليت الله والدلع هذا اكتمل. قد طلعت لأبي وأمي أرواحهم، طلعت لهم قلوبهم. حتى إن اسمي كان ساع اسمك. كيف يعني؟ كان اسمي أسعد مشو شمسة. وليش غيرته؟ لأسباب فنية. بطلش يقول لو تشتوا النحس يفتك عن ابنكم ضروري تغيروا اسمه. طيب بس هو اسمه أسعد، يعني من السعادة، من الفرح، من السرور، من البهجة، ما نغير اسمه. ها؟ بطلش يقول إنه السحر مفعول له في الاسم من حين خلق. رجع اسمه يشتغل عكس، بدل أسعد رجع أتعس، أنحس، أكأب، أفقر. يعني ضروري إنكم تغيروا الاسم، صح؟ طيب، ما دام الأمر هكذا، ما رأيش تشوفي له اسم أنتي؟ إيش يا بطوش؟ ها؟ الله، بطوش يقول لكم نسميه شمسان. شمسان. شمسان، شمسان. وكونوا صدقوني وقولوا فطم قالت. وبعد ما غيرت اسمك سبرت أمورك؟ والله ما سبر حاجة، بالعكس الاسم اشتغل بشكل عكسي. كيف؟ أنا أقول لك كيف. قد طلعت لأبي وأمي أرواحهم، يعني لدرجة إن قد أبي زبون في القسم. يعني ما اناش داري ليش، هل هو حظي هكذا ولا المشاكل بتلاحقني أين ما سرت وأين ما جيت، مع أن أنا إنسان دغري بحالي بعد نفسي، بس ما أدري ليش دائما تلاحق بعدي والله. يا الله، يا الله. هيا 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 هيا، بسرعة بسرعة. يا الله. يا الله ولدي. إلا بالله. يا الله ولدي، يا الله ولدي. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا يا عم حمود، هيا. يا عم قدوس. الله يهديك يا شيخ حسان. هيا هيا هيا، ريع ريع، الشرشف الشرشف. ولا يهمك ولا يهمك. دوس. الو. الو، وين انت؟ وين انت يا تافه؟ وين انت؟ معنا مشاكل طويلة عريضة وانت ولا في ذهنك، وين انت؟ ها عم غريب، قدك داري ان احنا بندور عمل الليلة، بنفعل جولة استطلاعية. تمام، لقيت ولا لا؟ حصلت عمل على كيف كيفك. يا سلام. أنا شفت حمود وزوجته ركبوا مع عبد القدوس، شكلهم عيسيروا عند شمسان، شكل شمسان احتبس. يا سلام، ها، حلو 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 حلو، أيوه. يعني بيت حمود فاضي، عنمرح ونهوك الليلة. حلو يا سلام، خلاص اسمعني، كمل عملك ولا تنساش تجي لعندي في أسرع وقت. تمام، يلا مع السلامة. يلا مع السلامة. إيه. من اتصل لك؟ ها؟ أبا أدهم، قال معنا الليلة هبشة كبيرة. يا سلام سلم، هذا الأخبار اللي تفرح القلب. أين؟ قال ابصر حمود ومرته خارجين من البيت وركبوا مع عبد القدوس، وشكلهم عيسيروا المدينة قال، وشمسان قال ابنهم محبوس والبيت أكيد فاضي، يعني الليلة فرصتنا. يا سلام، يعني الليلة بيت حمود فاضي، عنقدر نسرح ونمرح فيه كيف ما نشتي. يا ليلاه. أكيد. الليلة احنا ضيوف حمود في بيته، عنفتهن ونرتاح، نوري أهل القرية إن احنا ما احناش خايفين من أحد نهائيا، إن احنا موجودين، ونوري خليل وغير خليل. في حكاية مثلها مليون قصة.